يلي بجمالك مرت أبدا. حنان لحظة لحظة لحظة، شو عم تشرب من الحنفية؟ ما بتنشرب عنا المي هيدي من هون. وحياة الله عم بقول لك اسألي. كلها من أول ما وصلنا على الأكاديمية.